اليوم غنبداو بإكزامان ديال الجبر 2 FSTFS. Donc نبداو ببروميي exercice. Donc qui portera sur la diagonalisation d'une matrice ou la calcul de puissance d'une matrice via la diagonalisation. Alors la première question, c'est de calculer le polynôme caractéristique de la matrice 3, 3. Ligne définie, polynôme caractéristique de A moins X et 3. Ok. Donc, غنحسبوه غيكون وهذا يعني 3 moins X moins 1 2 moins 1 3 moins X 2 1 1 2 moins X. اوكي. دونك دابا غنديرو مثلا باغي نحيد هاد جوج هادي. غندير مثلا لا كولون الاولى ندير فيها لا كولون الاولى موان لا كولون الثانيه. دونك غتعطيني 4 موان اكس، يعني منقسمهاش. هنا غتعطيني اكس موان 4. هنا غتعطيني 0 حيت هذا هو الهدف دو موان اكس. اوكي. الهدف ديالي هنا هو نكون 0 هنا و 0 هنا باش نديفلوبي بارابور لا بروميير كولون. اوكي. تري بيان. دونك دابا خاصني نحيد هادي. كما كتلاحظوا هادي هي موان هادي. دونك ندير مثلا غير لا لين 2 ندير فيها L2 plus L1. Ok, donc ça va me donner quoi? La ligne هادي نقيسها. ok, donc هنا تعطيني 0 وهو اللي باغي. هنا غتعطيني 2 moins x. هنا غتعطيني 2. هنا تعطيني 0 2 moins x. donc développement par rapport à la première colonne. كتعرفوا هنا زائد نقيس زائد هنا 0 هذا. donc غتكون plus 4 moins x نضرب في هذا الديترمينون هذا. donc تكون 2 moins x 2 moins x. ok. donc ça va me donner quoi? ça va me donner 4 moins x. هنا غتعطيني 2 moins x au carré moins 4. ok. هنا كيتكتب على شكل a moins a carré moins b carré. غتعطيني 4 moins x facteur ديال 2 moins x moins 2 facteur ديال 2 moins x plus 2. غتعطيني 4 moins x au carré وهنا غتعطيني moins x. donc je vais écrire ça comme ça. مزيان. دونك هذا هو البولينوم كاركتيرستيك ديال A. اوكي. من هنا كنستنتج جوج ديال الحوايج. كنستنتج لو سبيكتر ديال A يعني لي فالور بروبر. لي فالور بروبر اللي كاينين هنا كاين 0 اوكي حيت كاين x موان 0 و 4 كاين دو فالور بروبر. اوكي. و لا ملتيبليسيتي ديال 0 هي 1. اوكي. و لا ملتيبليسيتي ديال 4 هي 2. تري. donc d'abord je n'ai la question, je vais la question on déduire le déterminant de A. ok. le déterminant de A en général qui fait avec la matrice, le déterminant de A voit le polynôme caractéristique évalué en 0. ok. et par définition je n'ai le polynôme caractéristique ou le déterminant de A moins x i. ok. il a évalué 0. on va prendre le déterminant
ديال A moins 0 fois I اللي هو الديترمينون ديال A. دونك هنا إلا إيفاليويت هذا في 0 فيعطينا ديريكتومون 0. أوكي، ولا ديريكتومون تقدر تقول بأن 0 كتنتمي للسبيكتر ديال A، ça c'est équivalent à un déterminant de A égale à 0. Ok, ou réciproquement يعني par contraposé إلا كان 0 ما كينتميش للسبيكتر ديال A كي équivalent à un déterminant de A est différent de 0، وكنقولوا بأن A il est inversible. ok، إلا كان 0 ما كينتميش للسبيكتر. دونك هنا 0 كينتمي للسبيكتر effectivement، دونك الديترمينون هو 0. دونك هاد لا ماتريس A n'est pas inversible. Alors donc la deuxième question la première question درناهم يعني حسبنا le polynôme caractéristique ودéterminera le spectre وبينا بأن A n'est pas inversible. Maintenant on va passer à la troisième question, c'est-à-dire déterminer les sous-espaces propres de A ومن بعد نبينوا بأن A est diagonalisable. Alors شنو هما les sous-espaces propres؟ فعندنا هنا deux valeurs propres، يعني le spectre ديال A قلنا ديك الساعات هو 0 و 4 والملتيبليسيتي ديال 0 سيتي 1، ملتيبليسيتي ديال 4 هي 2. اوكي، عقلوا على هادي غنرجعو ليها. دونك لو سيسباس بروبر نبداو ديال 0 اللي هو شنو؟ اللي هو با ديفينيسيون هو لو نويو ديال A ناقص 0 فوا اي 3. اوكي، اللي هو غير لو نويو ديال A. اوكي، دونك غنزيدو واحد اكس اللي هو اكس يكاك زد كاين في او 0 اللي هو لو نويو ديال A il est équivalent عندنا AX par exemple كتساوي 0x اللي هي 0 il est équivalent لهاد السيستم، يعني 0 هنا ديال R3. اوكي، دونك il est équivalent لهاد السيستم 3x. غنحسب A فوا x، هذا يبقى هادي. المهم كاين بزاف ديال الطرق باش تلقاو الحل. plus z 2x plus 2y plus 2z voilà 0 0 0. هذا هو السيستم اللي غتلقاو. غنحلو هاد السيستم ديفيرونت ميثود. كنلقاو بأن x égale à y وبأن z égale à 2x. ok، donc x هنا c'est la variable libre. donc grand x هذا هو x ياك، y اللي هو x و z اللي هو 2x. ok، donc c'est x فهو واحد جوج، هذا غنسميه v1. ok، دونك اش كنستنتجو من هنا؟ ان او0 هو لو فيكت ديال v1، وبما ان v1 est différent de 0 donc v1 il forme une base pour o0 et du coup cette base فيها واحد الفيكتور. دونك الديمونسيون ديال o0 اللي هو 1. واش كنلاحظوا على هاد واحد؟ هي الملتيبليسيتي ديال 0 polynôme caractéristique. donc est égal multiplicité ديال 0. donc هادي سي بون، حيت التيوريم ديال الدياغوناليزاسيون كيقول بانه باش تكون دياغوناليزابل سواء الى عندك البولينوم الي سان دي راسين سامبل اوكي ديفيرونت 2 à 2 فهادي ديريكتومون دياغوناليزابل، ولكن الى عندك دي راسين ا ملتيبليسيتي يعني خاصك تفيريفي ان لي ملتيبليسيتي est égal aux dimensions des espaces propres respectifs. voilà donc E0 تحققنا منه سي بون، الديمونسيون ديالو كيساوي ملتيبليسيتي ديال 0. دابا غندوزو ل O4 اللي هو شنو؟ اللي هو لو نويو par définition ديال A moins 4 fois E3. ok، donc on va faire la même chose. غنزينا واحد x اللي هو
x, y, z appartenant à 0, ça c'est équivalent que ax égale à 4x, ok. Et voilà, donc غتلقاو un système. هذا تقدروا تكتبوه différemment, يعني تقدروا تكتبوه c'est a moins 4i 3 fois x égale à 0 vers 3. C'est comme vous voulez. Ok, en tout cas غيكون عندكم un système. يكون عندكم مثلا كتبناها بهذا الشكل، غيكون عندك 3x moins y plus z égale 4x. غيكون عندك moins x plus 3y plus z égale à 4y. 2x plus 2y plus 2z égale à 4z. Ok, donc غتمشيو تحلوا هذا السيستم. فوالا غتلقاو بان x و y غيكونوا ليبر وبان z هي x plus y. Ok, donc au final ça c'est équivalent à x, donc x و y libre. Ok, و z غنكتبو x plus y. donc هذا غيكون هو x fois 1 0 1 plus y fois 0 1 1. ok, donc هذا غنسميه v2، هذا غنسميه v3. ok, donc هذا الشيء كيعني ان x appartient للفيكت ديال v2 v3. ok, هاد الكومبينيزون لينيير كيتكتب على هذا الشكل. دونك هنا عندي مشيت بليكيفالونس x e 0 pardon, هنا c'est pas 0، هنا c'est e4 espace propre associé à la valeur propre 4. donc هنا عندي ان e4 كيساوي le vecte ديال v2 v3. ensuite il suffit de dire que v2 v3 c'est une famille libre. effectivement je peux vérifier la famille libre. il suffit de dire que v2 n'est pas proportionnel à v3. ok, هادو ماشي proportionnel، حيت كون كانوا proportionnel مثلا الا درت v2 كيساوي لندا v3 غنلقى بان واحد كيساوي 0 وهذا تناقض. ok, il suffit de dire que ne sont pas proportionnels donc c'est libre. وهادي كتكون صالحه في دو فيكتور. سيما كانوا 3 فيكتور خاصك تبينها بطرق اخرى، سواء بديتيرمينون سواء بان سيستيم الى اخره. المهم راكم عارفين كيفاش تبينوا لا ليبرتي ديال فامي. هاد لا ليبرتي اش كتعطيني؟ لا ليبرتي بلس هاد لا فامي جينيراتريس، دونك كتعطيني ان هادي سي اون باز دو e4 والكاردينال ديالها هو جوج، دونك الديمونسيون ديال e4 هو جوج. واش كتلاحظوا ديك الساعات قلنا بان الملتيبليسيتي ديال 4 في البولينوم كاركتيرستيك هي جوج، دونك عندنا هادي كتساوي اوسي الملتيبليسيتي ديال 4 في البولينوم كاركتيرستيك. دونك حتى هادي تفيريفات هنا. اوكي، بالنسبه لزيرو لقينا الديمونسيون هو واحد اللي هو الملتيبليسيتي ديال زيرو، وهنا لقينا جوج اللي هو الملتيبليسيتي ديال 4. دونك بما ان يعني عندنا هاد جوج بلس لو فيت انه البولينوم كيتكتب على هاد الشكل. اوكي، دونك il est scindé. ok, scindé plus les multiplicités des espaces propres est égale les multiplicités des valeurs propres est égale aux dimensions des espaces propres respectifs, alors A est diagonalisable. Maintenant il faut déterminer fin, يعني dans R. ok, هنا c'est diagonalisable dans R. donc هذه c'est très important حيت parfois تقدر تكون matrice diagonalisable في C ما تكونش diagonalisable في R. راكم فاهمين علاش؟ حيت ديجا بعدنا في C عندنا تو بولينوم يساندي. par contre في R parfois كيكون البولينوم نون ساندي. الا كان نون ساندي ديريكتومون غتقول نبقى diagonalisable في R، يعني تقدر تكون diagonalisable في C. مي حنا هنا diagonalisable كنقلبوا عليها في R. فاش كنقلبوا عليها اوكي très bien. donc voilà, donc maintenant la matrice est diagonalisable. ensuite la question suivante, on déduire le polynôme minimal. alors هنا على حسب اشنو درت في الكور كاين اللي دار le polynôme minimal
فالبولينوم مينيمال اشنا هو التعريف ديالو هو لو بلو بوتي بولينوم يعني au terme de degré اللي كي انولي لا ماتريس. اوكي un polynôme minimal ديال endomorphisme f ولا une matrice هو un polynôme unitaire يعني le coefficient dominant ديالو هو واحد au de degré plus petit tel que يعني هذاك البولينوم ديال a on a يعني داك البولينوم كيساوي زيرو. اوكي يعني كي انولي سي ان بولينوم annulateur يعني سي لو بلو بوتي بولينوم annulateur يعني كي annule la matrice. اوكي ولا l'endomorphisme. اوكي وعندنا واحد يعني الخاصيه كتقول لك انه الا كانت a ولا un endomorphisme f diagonalisable c'est seulement si le polynôme annulateur, c'est-à-dire le polynôme minimal, polynôme minimal, c'est seulement si MA est scindé à racine simple. Ok, يعني ما فيش de multiplicité. وبما ان احنا بينا بان diagonalisable donc forcément MA le polynôme minimal شنو خاص كيفاش خاصو يتكتب على شكل ديجا الي اونيتير يعني ما يكونش هنا ناقص دونك يكون x مو 4 ما غاديش تكون هنا او كاري. اوكي دونك الى راسين سامبل دونك كتهز غير اون جينيرال كتهز غير x مو لوندا واحد x مو لوندا جوج الى اخره لي فالور بروبر بلا ما كتهز لي مولتيبليسيتي. دونك هذا سي ان بولينوم مينيمال ياك. وكاين واحد التيوريم اللي كيتسمى تيوريم ديال كايلي هاميلتون تيوريم ديال كايلي هاميلتون اش كيقول لك بان toujours le polynôme minimal il annule la matrice A ici à dire 0 c'est une matrice. OK il annule la matrice en plus كيقول لنا بان MA هذا le polynôme minimal il divise le polynôme caractéristique de A. Ok, donc en particulier, il a qu'un qui est divisé, donc forcément tel polynôme caractéristique. Il a applicatif A formellement qui atteint 0. Donc ça aussi c'est un polynôme annulateur ديال A يعني le polynôme caractéristique il annule la matrice. اشنا هو polynôme en général qui annule par exemple il a عطيتك واحد polynôme P de x اللي هو x carré plus x إلا كليك هذا مثلا كيانولي واحد الماتريس يعني P de A égale 0 كتابليكي هاد الماتريس فورميلمون هنا يعني A carré هاد الضرب هذا كيكون الضرب ديال الماتريس بلس A égale لا ماتريس نول. اوكي هادشي هو اللي كيعني بولينوم مثلا انولاتور. فوالا دونك هنا دابا كيفاش غنستعملوه قال لك اودي اون ديدوير لو بولينوم مينيمال دونك لقيناه هو هذا. اوكي عطاتو لينا ديك لا بروبريتي لو فيت انه الا كانت une matrice diagonalisable si seulement si son polynôme minimal est scindé à racine simple. Ensuite كي غنديرو قال لك calculer le reste de la division euclidienne de xn par x carré moins 4x. donc بغينا نديرو la division euclidienne اوكي ديال xn par x carré moins 4x. إلا لاحظتوا هذا راه هو البولينوم هذا البولينوم هذا هو إلا لاحظتوا هو هذا. دونك هنا كيعطيكم فكرة ديجا على البولينوم انيلاتور. دونك اشنو باغيين هادي دونك اش غندير غنقول بانه دابخي تيوريم دو ديفيزيون اوكليديان اش كيعطيني ليكزيستونس ديال le reste ou le quotient يعني كيعطيني l'existence d'un certain Q. ok il existe un certain Q ou un certain reste tel que ok xn هو Q fois
هذا اللي هو البولينوم مينيمال اوكي ام ا دو اكس بلس واحد لو ريست ار دو اكس اوكي وكيعطيني لونيتي هاد لو ريست هذا ماشي اي ريست تيورم ديفيزيون كلينيك كيقول لي بان الدوغري ديال ار هو صغر قطعا من الدوغري ديال ام ا دو اكس اوكي الدوغري ديال ام ا دو اكس اللي هو شنو اللي هو جوج اوكي دونك الدوغري ديال ار الدوغري ديال ار يعني كيساوي اما زيرو اما واحد اوكي دونك ار كيتكتب على هذا الشكل هذا كيتكتب على شكل ا اكس بلس بي دونك خصنا نديتيرميني هذا دابا على ا و بي اوكي دونك اكس ان كيتكتب على شكل كي فوا ام ا دو اكس بلس ا اكس بلس بي هذا تكنيك مهمه خصكم تعرفوها دونك دابا خصني نحدد ا و بي اوكي ناخذ قيم انا عارف مثلا بانه كنحسب مثلا ام ا ديال زيرو الا حسبته كيعطيني زيرو اوكي هادشي كي امبليكي ان زيرو س ان كتساوي كيو فوا زيرو بلس ا فوا زيرو بلس بي اوكي دونك ça امبليك ان بي يساوي زيرو اوكي كناخذ قيمه اخرى مثلا ديال كناخذهم غير في لي راسين يعني ام ا دو 4 ام ا دو 4 و 6 c'est 0 اوكي ça implique ان 4 à la puissance n هي q fois 0 plus a fois 4 b راه قلنا ديجا كيساوي 0 ça implique ان a كيساوي 4 à la puissance n moins 1 فوالا دونك حددت بان x n هو q هذا ما كيهمناش هو m a de x plus 4 puissance n moins 1 fois x هذه هي الديفيزيون euclidienne de xn par ma de x ok ensuite هذا تعرفوا علاش درنا هذه التقنيه هذه normalement vous êtes guidé dans l'exercice قال لك voilà en utilisant le théorème de Cayley-Hamilton اللي قال ديك الساعه الى question 4 montrer que voilà à la puissance n voilà donc قال لك استعمل Cayley-Hamilton ok باش تبين ان quel que soit n étoile باش تبين هادي à la puissance n يقال 4 à la puissance n moins 1 a alors كي غنديرو ليها دونك Cayley-Hamilton اش كيعطيني بان un polynôme minimal c'est un polynôme annihilateur de a donc je vais appliquer formellement a لهنا donc كتعطيني a à la puissance n هو q fois ma de a اللي هذا كيساوي 0 d'après Cayley-Hamilton plus 4 à la puissance n moins 1 fois a donc كلشي هادشي كيساوي k donc voilà لقيت الجواب ensuite قال لك déterminer en fonction de n كذا ديك لا سويت دونك عندنا دي سويت اللي مديفينين بهذه الطريقه e0 égale v0 égale w0 égale 1 et quel que soit n on définit un système un plus 1 égale 3 un moins vn plus wn et vn plus 1 égale moins un plus 3 vn plus wn et wn plus 1 تساوي 2 plus 2 vn plus 2 wn ok une seconde ok دونك اش كنلاحظ هنا المهم ما تنساوش لا ماتريس هذا نقدر لا ماتريس ديال ديك الساعات يعني كلشي راه مرتبط هذه خصنا نكتبوها دو مانيير ماتريسيال اول حاجه كنوطي مثلا اكس ان هو يو ان في ان دبل في ان اوكي هو هذا الفيكتور دونك عندي واحد العلاقه هادشي نقدر نكتبوها على هذا الشكل اكس ان بلس 1 هو
A fois xn. Ou A هي la matrice ديال ديك الساعة. دونك هي 3 ناقص 1 1 ناقص 1 3 1 جوج. اوكي هي اكزاكتومون لا ماتريس هي هادي. فوالا دونك دابا غتعرفوا علاش كنا حنا مدابزين باش نكالكولي لا بويسونس. فا tu montres par récurrence. حيت انا اش باغي نحدد xn باش نحدد un و vn و wn pour tout n. Donc par récurrence je peux montrer que xn c'est a à la puissance n fois x0. Ok, ça par récurrence je le montre. Ok, هادي سهلة باش تبينها. pour n égale à 0 c'est déjà immédiat. pour n voilà كتسيبوزيها pour quel que soit n كتفيكسي واحد n. donc إلا سيبوزينا هادي مهم كيما قلنا pour n égale à 0 نديروها كاع pour n égale à 0 x0 égale à la puissance 0 fois x0. ok, donc maintenant on va supposer que pour un certain n, bon, pour n ça marche, que xn égale à an x0, et on va montrer que xn plus 1 égale à an plus 1 x0. on va نستعملو ديك العلاقة وصافي. donc effectivement عندنا xn plus 1 هي a fois xn. هنا الزادي غينجيكتيها هنا دونك غتكون a fois an x0 donc c'est an plus 1 fois x0 donc c'est immédiat. donc دابا شنو خاصني باش نعرف xn؟ خاصني نعرف غير على puissance n. على puissance n ديجا حسبتها هي 4 على puissance n moins 1 fois a. donc xn c'est 4n moins 1 a fois x0. ok et c'est bon. غندير غير الضرب هذا وغنلقى الجواب ديالي. دونك اش غنلقى؟ انا عارف شنو هو x0 هو u0 v0 double v0 donc c'est le vecteur 1 1 1. ok غنضربو في لا ماتريس a غيعطيني 4 على puissance n moins 1 a fois x0. اش غيعطيني 3 6 غيعطيني un vecteur. ok donc ça c'est équivalent à dire que un il y a 3 fois 4 à la puissance n moins 1 و ان vn il y a 3 fois 4n moins 1 و wn il y a 6 fois 4n moins 1. ok ça c'est une manière de faire. نفترضوا انه ما عندناش داك البولينوم، ما دويناش على البولينوم مينيمال الى اخره. فاش كان خاصكم ديروا يعني الا ما شفتوش هاد القضيه ديال البولينوم مينيمال و كايله هاميلتون غديروا على القضيه. حنا قلنا بان ا دياغوناليزابل. اوكي دونك كتحاولوا تكتبوها على شكل ا ايكال بي اون ماتريس دياغونال بي موان 1. اشنا هي بي هي في واحد في جوج في ثلاثة. سي لا ماتريس كنهز دوك لي فيكتور بروبر كنحطهم هكا اون كولون في واحد و في جوج في ثلاثة. ديجا راه حسبتهم ديك الساعات. اوكي دونك هاد لا ماتريس سي اكزاكتومون الوغ في واحد قلنا هو واحد ناقص جوج، في جوج قلنا واحد زيرو واحد، و في تروا هو زيرو واحد واحد. ونسويت لا ماتريس دياغونال هي كتهز يعني بهاد الترتيب اللي حطينا، حيت هذا الى اسوسي لزيرو، هذا الى اسوسي لفالور بروبر 4، وهذا حتى هو 4. دونك كنحط زيرو 4 وكلشي كنعمرو بالزيروات. فوالا دونك هذه هي لا ماتريس دياغونال صافي. وتقدر تحسب من بعد باش تكمل الكالكول كتحسب بي موان شحال كتساوي. اوكي دونك خصك تانفيرسي هاد لا ماتريس. اوكي دونك غتكون عندك a égale p d p moins 1. On peut montrer facilement par récurrence que a à la puissance n هي p d à la puissance n p moins 1. اوكي وشنا هي d à la puissance n في ماتريس دياغونال؟ كترفع غير لي فالور بروبر
هادو اللي كاينين في لا دياغونال اون بويسونس ان. دونك 0 على بويسونس ان 0، 4 على بويسونس ان، 4 على بويسونس ان. فوالا. دونك هادي محسوبه، بي محسوبه، بي موان زا محسوبه، كدير لو كالكول. اوكي، كدير لو كالكول وكتلقى ايفيكتيفمون ان الا حسبتيها غتلقى بان هادي ايفيكتيفمون هي هادي. اوكي، بلا ما دوز من كايلي هاميلتون. يعني هاد الطريقه هادي ما فيها شويه ديال الحساب وصافي. خصك تانفيرسي هاد المدريس وخاصك دير الحساب جوسكو. اوكي، دير هاد الضرب هدا ومن بعد دير هاد الضرب. اوكي، وغتلقى هادشي. دابا غندوزو ليكزارسيس الثاني الاخر في هاد ليكزامان اللي غيكون على يعني دي زابليكاسيون لينيير وعلى دي بولينوم، وغنشوفو فيه يعني سوغ دو يعني الاكزارسيس على لي فورم بيلينيير. اوكي، دونك الناس اللي ما قارينش لي فورم بيلينيير يعني كاين واحد لابارتي هنا اللي ما يقدروش يديروها. دونك حنا غنحاولوا نديروا ليكزارسيس كامل، كل واحد يستفد من لابارتي اللي عنده في البروغرام. اوكي، دونك اول حاجه يعني عندنا لابليكاسيون لينيير بيلينيير باردون اللي il est bien défini. علاش؟ حيت داك الانتيغرال ديال بي بريم كي بريم il existe على حيت لي بولينوم، اي بولينوم كاين في R2 il est dérivable il est c'est infini كاع، يعني الديريفي ديالو كونتينيو الى اخره. دونك بي بريم كي بريم il est continu، دونك هاد الانتيغرال est bien défini وهذا راه il est bien défini. دونك هاد l'application bilinéaire elle est bien définie. Donc قال لك montrer que B alpha اللي انديكسي بهاد الالفا هادي بانها فورم بيلينيير سيميتريك وعطين لا ماتريس ديالها. الو باش نبين انها اون فورم، حيت هادي سي فورم اوكي لا فالور دون ار دونك سي فورم بيلينيير. دونك سي فورم اول حاجه كنصحكم ديروها هو تبينوا هو الاول لا سيميتري بور ايفيتي انكم تبينوا دو فوا لا ميم شوز. اول حاجه كنبين لا سيميتري. اوكي، دونك كنبين بان effectivement B alpha يعني je fixe PQ de polynôme يعني في R de 2x. ok donc أول حاجة كنقول on remarque que B alpha de PQ c'est exactement B alpha de QP. هذه باينة. ok et là بدلتي بلاصة ديال P و Q ça change rien, ça change rien ici, ça change rien ici. ok حيت le produit il est يعني il est commutatif في R. ok البرودوي ديال لي بولينوم يعني هادي il est évidente. ok il est évidente. هادي غتبيرميتي لكم انكم يعني تبينوا غير لا لينياريتي بارابور ا اون كومبوزونت بارابور ا اون فاريابل. متحتاجوش تبينوا جوج. يعني دابا كتقول سوا P1 P2 de polynôme في R de 2x وكتهز مثلا واحد لوندا كاين في R. il suffit انك تقول يعني نفيريفي لا لينياريتي ديال بي الفا ديال P1 بلس لوندا P2 Q. اوكي انها كتساوي suffي نبين هادي ان بي الفا ديال P1 Q بلس لوندا بي الفا دو P2 Q. يعني اون غرو كنبين غير لا لينياريتي بارابور لا كومبوزونت. الثانيه ما احتاجش حيت عندي لا سيميتري. مفهوم؟ هذه هي لا سيميتري. دونك داكشي اش كنبينوها هي الاولى. دونك الى سيميتريك هذه سهله، هذه ما محتاجش. اوكي حيت لا ديريفي لي لينيير. اوكي نقدر نخرجها من الانتيغرال حتى الانتيغرال لينيير وهنا راه خلاص هنا راه باينه. اوكي الا درتي P1 بلس لوندا P2 اون 0 راه كتفرقها وكتعطيك
اكزاكتومون هادشي. دونك هادي راها باينه. تري بيان. انسويت قالك عطي لا ماتريس. المهم هادشي نورمالمون خاصكم يفو فير جوسكو بو. اوكي، خاصك تمشي هذا وتحسبو بلانتيغرال ديالو، يعني هذا ما غاديش ندير لي كالكول جوسكو بو، مي هذا هو لانتيغرال 0 ديال P1 de t plus lambda P2 de t de tout prime fois Q prime de t dt plus alpha P1 de 0 plus lambda P2 de 0 de tout fois Q. ومن بعد كتفرق هادشي بريم غتوزعها على هادشي P1 كذا كذا، وكتفرق كلشي وكتغوغروبيهم بهاد الطريقة هادي وسي بون. فهمتي؟ كتفاكتوريزي بلوندا وكيخرج لك داكشي. Donc il faut faire les calculs jusqu'au bout. Maintenant pour calculer la matrice ديال B alpha dans B هي la base canonique ديال R2 de X. OK, هذه هي la base canonique. Donc إلا باغي نحسب la matrice ديالها خاصني نحسب B alpha ديال واحد B alpha ديال X و B alpha ديال فوالا ديال X كاري واحد. اوكي فوالا. دونك غتحسب هادي ومن بعد خاصك تحسب ب المهم خاصك غير تبوجي هادي عاوتاني، يعني غدير ب واحد اكس ب الفا واحد اكس ب الفا، يعني غنبوجي غير هادو دابا ب الفا اكس اكس. المهم خاصني كاع لي كومبينيزون اللي هما ممكنين خاصني نحسبهم. اكس كاري اكس فوالا. انسويت فوالا خاصني نحسب ب الفا ديال واحد اكس كاري ب الفا اكس كاري و ب الفا اكس كاري اكس كاري. اوكي دونك هنا غتلاحظوا بان شي وحدين ديجا راه كيتساواو. اوكي دونك المهم ب الفا ديال واحد الا حسبتو غنلقى الفا، ب الفا اكس واحد الا حسبتو كنلقى زيرو، وبما انها سيميتريك فهذا كيساوي هذا، دونك محتاج بارسيميتري هادي محسوبه عندي. ب اكس كاري واحد هي زيرو. اوكي دونك حتى هادي واحد اكس كاري حتى هادي غتساوي زيرو بارسيميتري. ب اكس اكس تحسبها تحسب داك لانتيغرال هادي تلقى واحد، راه هادي سون تري سامبل، لي زانتيغرال تري سامبل. هادي غتلقى واحد. دونك اكس اكس كاري هادي هي نفسها، دونك غتعطيني واحد بارسيميتري، و هادي غتعطيني 4 sur 3. اوكي 4 تيار. المهم صراحه يعني انا عاد درت لكم هادشي خاصكم تحسبوا اون جينيرال، مي تقدروا تحسبوا يعني بلا ما تبقاو تعاودوا هادو بي اكس واحد مثلا، بلا ما يعني ما تحتاجش كاع تحسب هذا. بون عندنا لا سيميتري، وبما ان عندنا لا سيميتري اصلا لا ماتريس غتكون سيميتريك. اوكي دونك واخا خصك تحسب على واحد فيهم الاخر كيكون يعني سيميتريك ديالو. دونك لا ماتريس ديال بي الفا في لا باز كانونيك بي غتكون شنو؟ غتكون بهذا الترتيب هذا. اوكي دونك غتكون الفا 0 اوكي 0 1 0 1 4 على 3. كما كتلاحظوا هاد لا ماتريس هي سيميتريك. اوكي هي سيميتريك. دونك هنا سيميتريك، دونك 1 0 0 0. المهم سي ماتريس سيميتريك، المهم نسميها ام. ماتريس سيميتريك اشنا هي الترونسبوزي ديال ام كتساوي ام. اوكي هذا الترونسبوز ولا راه سيميتريك بارابور لديغونال. المهم دونك هذه هي لا ماتريس. انسويت شنو هو السؤال؟
ensuite قال لك calculer b alpha ديال a plus bx plus cx carré الى اخره. اوكي دونك قال لك حسب ليا b alpha ديال a plus bx plus cx carré. اوكي نقول هذا هو ان سيغتان بولينوم b، والبولينوم الثاني هو a' plus b' x plus c' x carré. هذا هو البولينوم مثلا q. اوكي الو كي غنديرو ليها افوترافي، يعني كيفاش غتكتب هادي اون فونكسيون ديال لا ماتريس. راه تقدروا تحسبوها ديريكتومون بلا ما تستعملوا لا ماتريس. تقدر تستعملها تحسبها ديريكتومون فيا جوست يعني لا بيلينياريتي. فهادي الا استعملت لا بيلينياريتي غتعطيني هادي هي ا بريم بي الفا ديال واحد. اوكي انا كنخرج هادوك بلوس بي الفا بريم ديال، المهم خاصني ندير كاع لي كومبينيزون اللي هما بوسيبل، يعني بلوس المهم هنا ça va prendre alors comment on va faire. سواء غتمشيو بلا بلينياريتي، يعني خاصكم تبقاو تخرجوا هادي وبقاو تستعملوا هاد لي زيماج اللي حسبنا ديك الساعات. اوكي هادو مي كيما كتلاحظوا سي كاس بي، يعني خاصك دير بحال الا كدير لا ديستريبيتيفيتي، يعني ا بريم بحال اللي كضرب الضرب ا بي بريم اكس كتخرجها، يعني كتكون المهم الى اخره. نقدر كاع نشوف فيها يعني ا بي بريم بي الفا ديال واحد اكس بلوس ا سي بريم بي الفا ديال واحد اكس كاري. هادي غير الاولى. اوكي وراه كاين شحال من حوايج كيتانيلاو بحال هذا كيتانيلا وهذا كيتانيلا، يعني كلشي هذا زيرو هذا زيرو. اوكي دونك هذا غير بالنسبه ل مع هادو كدير نفس الحاجه بالنسبه ل بي، يعني بلوس بي مع ا بريم بي الفا ديال اكس واحد. بي الفا ديال اكس واحد هذا اصلا كيساوي زيرو بلوس بي بريم بي الفا ديال اكس بي الفا ديال اكس ما كيساوي الزيرو، كيساوي واحد، هذا كيساوي واحد بلوس بي سي بريم بي الفا ديال اكس كاري دونك هذا 4 على 3. اوكي بي الفا واحد ديك الساعة قلنا هذا هو الفا. اوكي دونك دابا غندوز للسي. المهم كاينه هاد الطريقه هادي. المهم سي عاوتاني مع ا بريم يكون بي الفا ديال اكس كاري واحد هي زيرو، دونك هذا غيمشي بلوس سي بي بريم بي الفا ديال اكس كاري اكس هو واحد، هذا هو واحد بلوس فوالا دونك سي بريم اكس كاري سي بريم بي الفا اكس كاري هو 4 على 3 حتى هو. اوكي دونك او فينال اش عندي الفا ا بريم بلوس بي بريم بلوس 4 تيers بي سي بريم بلوس سي بي بريم بلوس 4 تيers سي سي بريم. اوكي هادشي اللي غيخرج لكم.
الوغ سينون كاينه طريقه اخرى، دونك غتحسبوها بلي ماتريس بي الفا ديال داك العجب اللي بغينا، غتكتبو على هذا الشكل. يعني غتهز هادي هاد الفيكتور هذا تكتبو في لاباز كانونيك، يعني ا بي سي، يعني كتمشي بهذا الترتيب، يعني واحد اكس اكس كاري. اوكي، الترتيب باش حسبنا لا ماتريس. دونك كدير هذا ترونسبوزي ترونسبوزي فوا لا ماتريس فوا الفيكتور الثاني اللي هو ا بريم بي بريم سي بريم، ا بريم بي بريم سي بريم. اوكي، دونك اون غرو غندير هو الاول هذا البرودوي. اوكي، دونك الا درت ام فوا ا بريم بي بريم سي بريم اش غتعطيني؟ ام هي الفا 0 0 0 1 1 0 1 4 على 3. الى ضربته في الفيكتور ا بريم بي بريم سي بريم اش غيعطيني؟ غيعطيني الفا ا بريم، هنا عطيني بي بريم بلس سي بريم، وهنا عطيني بي بريم بلس 4 تيغ سي بريم. كيعطينا هاد الفيكتور، ومن بعد كندير هذا يعني البرودوي سكالير. دونك بي الفا ديال داك العجب غيكون هو البرودوي سكالير، يعني ا بي سي اون غرو. هاد ا ترونسبوزي هو البرودوي سكالير ديال الفا بريم بي بريم بلس سي بريم بي بريم بلس 4 سي بريم. اوكي، دونك الى درت هاد البرودوي سكالير غيكون الفا ا بريم بلس بي بي بريم بلس بي سي بريم. اوكي، دونك اي حاجه كاينه هنا غنسولينيها، هادي كاينه هادي كاينه بي سي بريم. طون انا غلطت في حاجه. الوغ كاين شي غلط كيلكو بار هنا. دونك بي سي بريم فين خرجت لي اصلا؟ بي سي بريم بي بي بريم. انا غلطت هنا، ملي وزعت بي مع سي بريم غتكون اكس اكس كاري، ماشي فوالا اكس اكس كاري. وهادي شحال كتساوي؟ كتساوي واحد. دونك بي سي بريم فوالا، دونك هنا واحد. دونك افيكتيفمون شتي راه غلطت فيها وصافي. وغتبقى هادي مازال سي هدف هذا سي بي بريم بلس 4 تيغ سي سي بريم. نشوف هادو واش كاينين حتى هما. سي بي بريم ها هي، 4 تيغ سي سي بريم ها هي. اوكي، دونك هادي هي لا ميثود لا بلو سامبل. اوكي، هي هادي، حيت ديجا حسبنا حنا لا ماتريس سا سيغ ريان نبقاو نعاودو عاوتاني نبقاو نحسبو، حيت سي بور سا سيغ هاد لا ماتريس باش نسامبليفيو لي كالكول. دونك فوالا. اوكي، انسويت المهم بالنسبه للناس اللي ما عارفينش شنو هي فورم كوادراتيك، فورم كوادراتيك هي اللي توجور اسوسي مع une forme bilinéaire symétrique. alors بما ان حنا بينا ان بي الفا بينا انها سي فورم bilinéaire symétrique. اوكي، فنقدروا اسوسيو ليها واحد لا فورم كنسميوها لا فورم bilinéaire كيو. اوكي، غنسميوها هنا غنسميوها كيو دو بي اللي هي بي الفا بي بي. اوكي، كناخدو الميم بولينوم. هادي سي فورم سي فورم bilinéaire quadratique. c'est une forme bilinéaire quadratique. اوكي، دونك هنا اش طلب منك؟ طلب منك تحسب
طلب منك تحسب هادي كيو ديال ا بلس بي اكس بلس سي اكس كاري ديجا ديفينيها ليك لا فورم. اوكي واخا ما كنتيش عارفها راه ديفينيها ليك هنا لا فورم كوادراتيك. دونك قالك حسبها. كيفاش غنحسبوها؟ نحسبوها بنفس الطريقه. اشنو عندنا فغنستغلو غير الفورميل، ما غاديش نعاودو الحساب، غنستغلو غير الفورميل اللي يلاه حسبنا. فاش حسبنا حنا باردون انا تلفت شنو. اوكي دونك حنا يلا حسبنا بي الفا ديال ا بلس بي اكس بلس سي اكس كاري ا بريم بلس بي بريم اكس بلس سي بريم اكس كاري. قلنا بانه هو الفا ا بريم بلس بي بي بريم بلس 4 تير سي سي بريم بلس سي بريم بي. دونك هنا دابا قالك حسب لي انا كيو ديال ا بلس بي اكس بلس سي اكس كاري. هادي باغ ديفينيسيون هي شنو؟ هي بي الفا ديال a plus bx plus cx carré ديال نفس البولينوم a plus bx plus cx carré. دونك هنا اش غدير؟ غتستعمل هاد العلاقة افيك a ايكال a بريم و b ايكال b بريم و c ايكال c بريم. دونك غتلقى الفا a كاري بلس b كاري بلس 4 تير c كاري فوالا بلس c بلس bc. اوكي حيت c بريم هي c. فوالا هنا نسيت شي حاجة بلس سي بريم بي بلس بي سي بريم بي بريم سي باردون بي بريم سي. دونك هنا بي بريم دونك بلس بي سي اوسي. دونك فوالا دونك بلس دو بي سي. دونك فوالا لا فورم كوادراتيك حسبناها. المهم قالك من بعد السؤال الثالث بالنسبة للناس اللي ما قارينش لا ريدكسيون اون سون دو كاري بلا ميثود دو غوس يعني الفو. المهم هنا سي با تري كومبليكي اون فيت. خصك هنا غير تكتبها على شكل السون ديال كاري. مي يعني هنا ديجا داير اون فورم ديال لي كاري. دونك الفا كاري الفا ا كاري. هنا خصنا نديرو اون ترانسفورماسيون. اوكي المهم ما غاديش ندير الطريقه الالغوريثم كيفاش كنسويفيه. المهم كدير بي بلس سي كاري وكتشوف شنو ناقص هنا كتزيد سي كاري على 3. اوكي البيت هو تكتبو على شكل يعني لا سون دي كاري. اوكي دونك لا سويت ما غاديش نديرها يعني جو بونس ما لا بلوبار ما قارينش هادشي على لي فورم كوادراتيك حتى نديروهم في نديرو ليهم اون سيونس سي فو فولي. دونك فوالا بالنسبه لهاد التمرين هذا يعني كنتمنى انكم تبعتوا معايا مزيان. و يعني في الحصه المقبله ان شاء الله نحاولوا الى عندكم يعني هادشي في البروغرام نديرو لي فورم كوادراتيك وندويو شويه على يعني لي اسباس فيكتوريال نورمي. و فوالا وشكرا على الانتباه ديالكم. السلام عليكم.